خبر خروج فاتحة أبا جوليكا جي هذا ما أقبل دلائل كده هذا صار نور كوقت الاكتشاف فيه ولذلك هذا صار نور كا جبرون ماوي كده ما كي غورونا إمام أبو حنيفة رحمة الله عليه مستحب يا ذي كنا إذا ما كي بنا خرسي هذا صار وليكا عن علقمة بن نضلة فتوى السلام وده مرسل لها ده صحابي ندي وسيقال أميني ده تابعيني وسيقال توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وما تدعى رباع مكة إلا الصواعق. توفي وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم أو حضرت أبو بكر أو حضرت عمر وما تدعى رباع مكة أو نبر بالذكر القرون دمكي مكة الصواعق وما تدعى رباع مكة إلا الصواعق. صواعق سر إذا الله فنم بشي من احتاج سكنا من احتاج سكنا ابن ماجه كده وما فتح الباري أنا نقل كلمة ابن ماجه فلنا لك تليها فتح الباري के हाफिज ابن حجر पे ابن माजी हवाला वर्कडे द्वे मलिका وكان عطاء ينهى عن القراء في الحرم أتى تابعي ولي وكان عطاء قلنا دليل لديه هم رجال ونحن رجال وكان عطاء ينهى عن القراء في الحرم وقال عطاء سوي وقال أخبرني ابن عمر وقال أخبرني ابن عمر أن عمر نهى وقال أخبرني ابن عمر أن عمر نهى أن تبوب دور مكة إذا مكي قرون دروازه ما جوڑا أن عمر نهى أن تبوب دور مكة تب أغا قرونو چه جوڑ کریو حکومت تیرا چه خلق دے پکی اسے دور مكة لأنها ينزل الحجاج في عرضاتها لأنها ينزل الحجاج في عرضاتها حاجات بقي داخلي تم فتح الباري کے دخال حوالہ میں درکا وروى الطحاوي عن مجاهد وروى الطحاوي عن مجاهد إنه قال تابعي إنه قال مكة مباح لا يحل بيع رباعها ولا تجارة بيوتها لا يحل بيع رباعها كورونا ولا تجارة بيوتها ده مستند عبد الرزاق دائما مستند عبد الرزاق عن مجاهد عن ابن عمر غير مرسله دائما مستند عبد الرزاق عن مجاهد عن ابن عمر لا يحل بيع بيوت مكة ولا إجارتها بل ملكا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مكة فحق مكيك لا تباع رباعها ولا تكره بيوتها لا تباع رباعها ولا تكره بيوتها
असरम बिइस्नादिही दावी मुहद्दिस के दखल मुस्नद देखा मुस्नद असरम पसे सरा وعن مجاهد عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسل بیا وګوره امام مجاهد لوی امام التفسير مراسل عند الكل حجت دي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال مكة حرام بيع رباعها انه قال مكة حرام بيع رباعها حرام إجارتها رواه سعيد بن منصور في سننه سعيد بن منصور في سننه أغي كلا مجاهد تفسرن صحيحة رسول شبه وروي أنها كانت تدعى الصوائب وروي أنها كانت تدعى الصوائب بسيط سرا تلا فنم خوش شبه على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم یاد دي شو نو په صحابو کې ابن عمر د عدم جواز قائل او ما وینو دته کنه ابن عمر مجاهد عطا ثوری اسحاق یاد دي او باقي د جواز قائل لو سب پسې مولانا صاحب باب قول الله تعالى وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس إلى قوله لعلهم يشكرون باب قول الله تعالى حرام صفات تکي او پردن الباب وروړي چې سړی التلاشي حرام تا عمره لا طواف لا چې به حرمتيونه کې جنایت پکېونه کې قتال پکېونه کې شابه جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس وشهر الحرام إلى قوله وأن الله قياما صبرت چې د دین قیام دې سره تعلق تر سوچ کعبه قائم دین به قائمي شابه دې بیا هغه سوې خاتم راځي کعبه به ماته ټوکړي ټوکړي کوي با نو د دین قیام او قیام به ختم شي ها وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا زياد بن سعد عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يخرب الكعبه سويقتين او سويقه تصغير وكذا توهين دپارا د حبشینا دا قرب د قیامت تقریب بدا سکیږي ها وبه قال حدثنا قیامت پورې نو ما پکې تقید الى قرب القيامت الا غولو تکلا چلا کو دي حدثنا ليس عن خيران بن شهاب عن عروه عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنها قال وحدثني محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا محمد بن ابي حفصه عن الزهري عن عروه عن عائشه رضي الله تعالى عنها وقال كانوا يصومون عاشوراء قبل ان يفرض رمضان وكان يوم تفطر فيه فلما فرض الله رمضان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شاء يصوم حتى معلوميږي دینه د وجوب نسخ معلوميږي شابه ومن شاء يتركه فليتركه وبه قال حدثنا احمد بن حفص قال حدثنا ابي قال حدثنا ابراهيم عن الحجاج بن حجاج عن قتاده بن ابراهيم بن عقبه عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يحجن البيت ولا يؤتمرن بعد خروج ياجوج وماجوج يتبعه ابراهيم وعمران وقتاده وقال عبد الرحمن عن شعبة لا تقوم مستنى تقوم حج بکیږي ولی یاجوج ماجوج چې تباشي او بیا د عین پس عیسی علیه السلام حکومت پي نو بیا طواف کیږي شابه وصلوا على ابو عبد الله سمع قتاده وعبد الله وعبد الله ابا سعيد او دي لا تقوم حتى لا يحج البيت والاول اكثر څه په نقل کې اکثر دي ها نو موږ وایو د دوه مون تطبیق یو کنه چې دا غي نه پس بیا حج شروع شي عیسی علیه السلام په حساب دا ور وای دا غي نه پس بیا لا تقوم الساعه حتى لا يقال في الارض الله حج کوم لري شابه دي باب كسوة الكعبة وبه قال حدثنا عبد الله كسوة الكعبة وقت اخلاص سے مولانا صاحب زما باندې خبره کوي شوې وربه حاضری کوي په سبق کې وکم طالب کشف پښو کړه کنه نو مفتي صاحب حلیم دې صابر دې تاسو سره دا